أهلا أهلا يا قوم، ها هو صديقنا ديسمبر يغادر بكل هدوء والسنة توشك على النهاية. يا صديقي سأباشرك بأسئلة وستحصد جائزتك مباشرة. ماذا فعلت أنت خلال هذه السنة يا صديقي؟ سنة تمضي بعد سنة، هل ما زلت تتنفس؟ وما هو الشيء الذي أنت كالميت تجاهه؟ متى آخر مرة راقبت بزوغ القمر وتحدثت إليه؟ متى آخر مرة تأملت غروب الشمس؟ متى آخر مرة تأملت فيها جبلا أو حتى بحرا؟ متى آخر مرة راقبت حشرة أو فراشة تطير؟ متى آخر مرة تحدثت إلى نفسك؟ أهلا أهلا يا نفسي. متى آخر مرة اعتنيت بزهرة لتحيا بسلام؟ متى آخر مرة ما